السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يمسيكم بالخير ويفرج على الدكتور راشد بن علي أبو شريدة والدكتور هزاع بن علي أبو شريدة، والفقير له محدثكم وكل مظلوم، وينصر إخواننا في غزة ويرحم شهدائهم ويأزر أبطالهم بنصر مبين بمشيئة الله جل جلاله. هذه قصيدة إهداء، تعبير عن محبة قديمة ومتجددة بيني وبين الإمارات حكومة وشعبا. لكن قدام أقول قصيدة أحب أعلق تعليق بسيط. كثير من الناس أو كثير من الأصوات الشاذة أو اللي تدعي أنها عقلانية تعتقد أن ابن الذيب الفقير لله محدثكم يكتب قصيدة حتى في الأزمة الإسلامية هذه لها مآرب أخرى. أنا ما لي مآرب من فضل الله وكرمه وراء أحد من عباد الله، ولا أي دولة أمدحها لي مآرب عندها. أما دولة متجملة علي مثل الإمارات وخيرها مغرقني وأذكره، ولا دولتنا واقفة في حق وأذكر وقفتها اللي في الحق، ولا دولة خليجية تم مهاجمتها ظلما. حاولت أني أكون جزء من هذا المجتمع، لا أكثر ولا أقل. لكن الإمارات بشكل خاص بعد أزمة دولة قطر مع دول الخليج، نزلت الإمارات بعد توقيع اتفاق العلا وحصلت التقدير والاحترام. خل عني الطحالب ستة وسبعة، كل دولة فيها خمس طحالب ستة يعتقد أنه يرضي ولاة الأمر. احنا نتكلم عن الحكومة والروس الكبار. وجدت التقدير والمحبة حتى سكني كأني طالع منه أمس يوم جيت، ولم ينزل مقامي في عينهم وجلوسي مع بلدي 4 سنوات. يعرفون الرجال اللي يخون بلاده يخونهم عند الصبح، لا رفع مقامي في عيونهم. لكن يوم طلعت من بلادي قبل أزمة القانون وغيرها، جيت الإمارات اتهمت بالخيانة من مجموعة من الطحالب إلى حد الآن يدعون الشرف والمروءة وأنهم يدعمون المقاومة والمظلومين. اتهموني بالخيانة واتهموني بأمور كثيرة، بينما دولة جميلها مغرقني من راسي إلى أقدامي، الله يعزكم، ما جاني من واحد من قادتهم ولا رموزهم كلمة. يقول الشاعر الملهم قصيدة: إلى غاب الشعر ربي يعيده، فلا جرحي من الجيفان يبرأ ولا نفسي بما تملك زهيدة. توجد كل فكرة في خيالي عليه وكل نبض يستزيده. لو أني لا بغيت الشعر عادي صفقت وجاء من أقصاها بجديده. وذي وهبة من اللي لا وهبنا على الألسن شاكرات لها حميدة. وخذ شاعر وشهرته تجاوز مساحات البلدين العتيدة، يكفيني من الجمهور كله ربع جمهوري اللي في بريدة، فما بالك وهو من حد مسقط إلى حايل ومنها للحديدة. بلاد العرب لو تنأى بلادي، لو الروحي في غربتها طريدة، لو الروحي في غربتها طريدة. علي من وقفتي بين يديكم لو انخشب الفتيلة في الوقيدة، أو أنه يجمع الشعار واحد ورا واحد في تلفازة أو جريدة، لتعبهم بيت من بيوتي يغنيها الفقيدة للفقيدة. فهارون وهبه الله ملكا ما يقطعه في سنة ساعي بريدة، صباحه مثل وجه الخيزرانة وليله مثل تغنيجة زبيدة. وأنا ربي وهبني حبك قاف أحرك به الأحاسيس البليدة، إلى عرض على السمع يتبختر بسبك خاطر الناقد يصيده. تقول إن طرفة الشعر المخلد مع زهيره وقيسه ولبيده، تلاقوا حين غره في شعيب سكارى شعر والفكرة فريدة. سرت في مدح من جوده وفضله طلع بها للسماء من الأرض سيده، وأخذ بين الكواكب لها مكانه، وأخذ بين الكواكب له مكانه أحيده، والعرب مثلي تحيده. يا ابن مكتوم والسبع النعايم، يعنكن عندنا الجملة مفيدة، يعلمك التسامح والتواضع وهو شيخ المقام وسيد سيده. فلذكر يوم قد حبيت كتفه على رغم من علاقتنا وطيدها، هذي واشكالها تجرح شعوره وانا ماني بشماعة نقيده. ثقته في نفسه اكبر من تواضع، ثقته في نفسه اكبر من تواضع مواطن لا نقصها ولا يزيده. يا ابو راشد على ضلع المكارم نحت اسمك بهيبتك الصليدة، كعنك النور يوم يثور فجأة على ليل تراقص فيه غيده. هذا طيبك وأثر جودك ومدك على قحط السنيات الشديدة. سلام الله عليك إلين أشوفك وأذكرك بشعوري واستعيده، ولا شفتك فلا الحظ طيحة سموك من يشوفه عاد عيدها. على شرواك يا شيخ أتشفق على بيت القصيدة، والقصيدة فعولك تطلق لسانه المسولف، وراعي القافلة غنى يجيده. أجل وشلون ما جيده الفخر بك، أجل وشلون ما جيده الفخر بك، وأنا خابر مساعيك الحميدة. لك أصل المرجلة والفرع منها، وجذع الفخر لبها لا جريدها. بلغت من الشموخ أعلى المراتب، وأخذت من الحياة اللي تريده. كسبت المجد يا الحر النداوي، وطير العز راس المجد صيده. وأنا حر تملكته بفضلك بوقفتك القديمة والجديدة، ولا عرضته بطرحه وفكره، ولا صدقت فيها أهل المكيدة. وأنا وأعوذ بالله لكن أنا سنامي حس وأفكاري مريدة، ولا نقص مكانتكم في قلبي دفاعي عن مقام أبو عبيدة، ولا نقص مهابتكم في قلبي دفاعي عن مقام أبو عبيدة. أنا أحب الصميدع واحتميله لو أنه ملحد بليا عقيدة، فما بالك وهو مسلم ودمه عروبي والطناخة في وريده. وأنا خبرك تشوش لكل صامل سديد، ونظرتك دايمة سديدة. تحياتي وشكري وامتناني لأبو راشد وأبو خالد عضيده. وأبو خالد ومن حقك يا خالد تقول أبوي معدوم ضديده، وأبو خالد ومن حقك يا خالد تقول أبوي معدوم ضديده، وأقول أبوك من فوق الأراضي من أول مولدها حتى لحيدها، وأقول أبوك من فوق الأراضي من أول مولدها حتى لحيدها، من أول مولدها حتى لحيدها، شبيه أبوه ولا له مشابه. يا أبو خالد عسى أيامك مديدة، ترى زايد عطاك وخذت منه ما خذه العود من عود حفيده، إلى منه طلع لابد يفلح وهو جده ووقفاته مجيدة. سلام الله على الراحل ونسله، بذركم مجد والعزة حصيدة، فلا مات الكريم اللي بذركم ولا ماتت مكارمها الحميدة. مجرد ما أذكر اسمك يعتريني عبق تاريخ الأمجاد التليدة، أقوله والجماجم عند راسك مجرد حيدة وحيدة وحيدة، أقوله والجماجم عند راسك مجرد حيدة وحيدة وحيدة. يا من كفينك أكرم من سحاب سقى الوادي إلين اخضر بيده، لو الأشياء مسموحة تكلم تكلم كل شيك في رصيده، عدا فلة على شارع تجاري مجالسها من المدخل بعيدة، ولو في الناس من يعطي برجله عطى برجيله الثنتين ويدها، عطى برجيله الثنتين ويده. بعيد من القصيدة اللي مسيس وتجار القصيدة المستفيدة، عيون الشعر في مدحك تباهى بطيبك كل طاروق نشيدة. حنى راس القصيدة الهم لكن ذكرنا لها مواقفك الرشيدة، رفع راسه بذكرك وانت راسك عنيد وعندها تلين العنيدة. حفظك الله وحاطك وعزك بستر منه والحاجة لكيدة، لو نحن ندري انك ما انت ميت وكوكب الارض ما الله مبيده، طلبنا الله ما نبعث بتاتا او نحن نبعث ونحشر وسيده، يرجعنا الامارات نتمشى تحت حكمك في دولتك المجيدة، ولكن دبرة الله خير وابقى، فسبحان الذي لجله عبيده تسبح باسمه وتسجد لوجهه ويفعل ما يشاء وما يريده جل جلاله.